ملك قيد بدماء العبيد. هكذا تحول الطاغية زوران إلى تمثال حجري بارد وهو فوق عرشه. فما هو سر اللعنة التي زلزلت المملكة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم كبسولة قصص وحكايات. قبل أن نبدأ هذه الملحمة الغامضة، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديدنا المشوق. هل يمكن للشعر الطويل أن يشتري حياة؟ أم أن قطعه هو أول خطوة نحو كشف أسرار سلاطين الكهف الملعون؟ خرجت إيلاريا تجر أقدامها النحيلة في سوق المدينة القديمة، والجميع يتهامسون عن سر جمالها الذي أوشك على الانتهاء. دخلت دكان التاجر غايلان، ذلك الرجل الجشع الذي كان ينتظر هذه اللحظة منذ سنوات ليمسك بنقاط ضعفها. بدموع حبست الأنفاس سمحت لقصاصات الحديد بأن تلتهم خصلاتها الطويلة مقابل صرة صغيرة من المال. استبدلت زينة رأسها برغيف خبز يابس لتسد به جوع عائلتها التي لا تعلم ما يخبئه القدر لها في الخارج. وفي طريق عودتها عبر الأزقة المظلمة المهجورة، كانت الرياح الباردة تصفع وجهها الشاحب وكأنها تحذرها. فجأة انقطع طريقها وظل لها سواد كثيف، حيث وقف العجوز الغامض أزير ينتظرها بعيون تخترق الروح. اقترب منها ونطق بكلمات هزت كيانها: لقد بعت شعرك للرجل الخطأ، والسلطان زوران يبحث عنك الآن لعقاب لم يشهده إنس ولا جان. سقط رغيف الخبز في الطين وتجمدت الدماء في عروقها، وهي تدرك أن سر الكهف السلطاني القديم قد انكشف. وفي تلك الأثناء كان السلطان زوران يجلس على عرشه الحجري غاضباً، ممسكاً بخصلة من شعرها حملها له الجواسيس. أصدر السلطان زوران أمراً ملكياً حاسماً للحرس بجلب الفتاة حية قبل أن يكتشف أحد سر السحر المدفون في خصلات شعرها. ركضت إيلاريا في الأزقة المظلمة كالمجنونة، وهلع الموت يطاردها بعد أن أدركت حجم الكارثة التي أوقعت نفسها فيها. وفي ذات اللحظة اقتحم حرس السلطان دكان التاجر غايلان لانتزاع بقية الشعر المقصوص ومعرفة مكان الفتاة المسكينة. وصلت الفتاة إلى أطراف الجبل، حيث يقبع الكهف السري القديم الذي طالما حذرها والدها الراحل من الاقتراب منه أو كشف أسراره. دخلت الكهف المظلم مستعينة بطلب النجاة، لتجد جدرانه مغطاة بنقوش غريبة تحكي قصة سلاطين وعبيد عاشوا هنا قبل 1000 عام. وفي عمق الكهف تعثرت قدماها بصندوق حديدي ضخم وقديم مكبل بالسلاسل الثقيلة، يخرج من بين شقوقه ضوء زمردي خافت. خارجاً في المدينة ألقى الحرس القبض على العجوز أزير، ظناً منهم أنه يساعد الفتاة على الهرب خارج أسوار المملكة. جثي بالتاجر غايلان باكيا على ركبتيه أمام عرش السلطان، معترفاً بكل خطيئة ارتكبها
وبأنه لا يعلم من أين أتت الفتاة بهذا الشعر المسحور. وبدافع الفضول والخوف من الهلاك ضربت إيلاريا سلاسل الصندوق بحجر ضخم لتفتح على نفسها بوابة أسرار العبيد والخدم القدامى. انفتح الصندوق الحديدي فجأة، وانبثق منه نور زمردي ساطع خطف بصرها. لتبدأ من هنا المواجهة الكبرى مع لعنة السلاطين. مدت إيلاريا يدها المرتجفة داخل النور الزمردي لتجد وثيقة جلدية قديمة وتيجانا ذهبية تعود لخدم فروا من بطش السلاطين. وعلى الجانب الآخر كان السلطان زوران يصرخ في جنوده آمرا إياهم بتمشيط الجبال وحرق الكهوف حتى يعثروا على الفتاة والوثيقة. قرأت السطور الأولى من الوثيقة لتكتشف أن عائلتها ليست مجرد خدم، بل هم الأوصياء الشرعيون على كنز السلاطين المفقود. وفي زنزانة القصر المظلمة التزم العجوز أزير الصمت التام، رافضا البوح بمكان الكهف رغم تهديدات التعذيب التي أحاطت به. انطلقت خيول الحرس تعبر الضباب صعودا نحو القمم الصخرية، تتبع الأثر الذي تركه رغيف الخبز الساقط في الطين. سمعت إيلاريا صدى حوافر الخيول يقترب، فخبأت الوثيقة السرية بين طيات ثوبها القديم، ونبضات قلبها تكاد توقف أنفاسها. ولم يشفع للتاجر غايلان جشعه ولا ذهبه، حيث سحبه الحرس مصفدا بالأغلال عقابا له على إخفاء أمر خصلات الشعر المسحورة. وصل الحرس إلى فوهة الكهف الملعون، واقتحمت أضواء مشاعلهم عتمة المكان لتكشف أمر الفتاة الهاربة. انكمشت إيلاريا داخل شق صخري ضيق، كاتمة أنفاسها بيديها النحيلتين، بينما كانت ظلال الجنود تمر من أمامها مباشرة. وفجأة صرخ أحد الحرس بعد أن عثر على الصندوق الحديدي المفتوح، ليدرك الجميع أن سر السلاطين قد أصبح في يد الفتاة. ولم تدم لحظات الاختباء طويلا، إذ امتدت يد غليظة لأحد الحرس لتجذب إيلاريا بقسوة من مخبئها الصخري الضيق. خرجت الفتاة من فم الكهف مصفدة بالأغلال يحيط بها جنود السلطان، بينما غلف الضباب الكثيف مسارات الجبل الوعرة. وفي القصر كان السلطان زوران يذرع القاعة الكبرى ذهابا وإيابا، يغلي كالمرجل انتظارا لعودة الحملة التي أرسلها. انفتحت بوابات القصر الحديدية الثقيلة بصوت تقشعر له الأبدان، معلنة وصول الفتاة التي تجرأت على نبش أسرار الماضي. ألقيت إيلاريا على ركبتيها أمام العرش الحجري، ورغم ضعف جسدها ونحافتها إلا أن عينيها الخضراوتين كانتا تلمعان بتحد غريب. ارتجفت جدران القاعة بصوت السلطان زوران وهو يصرخ: أين الوثيقة؟ إن لم تتحدثي فسيكون عقابك عبرة لكل عبد وخادم في هذه الأرض. أطبقت الفتاة شفتيها والتزمت الصمت، ضاغطة بيدها فوق ثوبها الكتاني القديم حيث تخبئ الوثيقة الجلدية، رافضة الاستسلام لتهديداته. أشار السلطان بغضب لحرسه لتفتيشها عنوة، وفي تلك اللحظة الحرجة جلب الحرس العجوز أزير مكبلا ليكون شاهدا على العقاب. انتزع الحرس الوثيقة السرية من بين طيات ثوبها القديم بقسوة، وقدموها للسلطان زوران الذي التمعت عيناه الزرقاوان بانتصار زائف. فتح السلطان زوران الوثيقة بلهفة، لكن بمجرد أن لامست أصابعه الجلد القديم اشتعلت الكلمات بنار حمراء غريبة هزت أركان القصر. ألقى السلطان زوران الوثيقة المشتعلة على الأرض رعبا، بعد أن كادت النار الغريبة تلتهم أصابعه وعمامته السلطانية الفاخرة. وفي زاوية القاعة المظلمة ارتسمت ابتسامة غموض على وجه العجوز أزير المكبل، وكأنه كان يعلم أن لعنة السلاطين قد بدأت عملها. لم تكن النار لتحرق القصر، بل كانت تشكل على البلاط الحجري حروفا ورموزا قديمة تقرأ عقاب الطغاة والظالمين. صاح السلطان زوران في حرسه بجهل وغضب عارم: خذوا هذه الساحرة إلى زنزانة العبيد والخدم واقطعوا عنقها عند شروق الشمس. ألقيت الفتاة المسكينة في غياهب السجن المظلم لتقضي ليلتها الأخيرة خلف القضبان الحديدية الصدئة منتظرة مصيرها المحتوم.
ومع حلول منتصف الليل تفجرت السماء بعاصفة رعدية مرعبة لم تشهدها المملكة من قبل، وكأن الأرض تحتج على ظلم السلاطين. وفي زنزانة مجاورة كان التاجر غيلان يصرخ ويبكي نادما على جشعه بعد أن اهتزت جدران السجن تحت وطأة الرعود والزلازل. وفجأة حدث ما لم يكن في الحسبان، إذ بدأ شعر إيلاريا المقصوص يشع بنور زمردي دافئ، وبدأت جراح جسدها النحيل تلتئم بأعجوبة. تسلل العجوز أزير في ممرات السجن كطيف عابر بعد أن سقط الحرس مغشيا عليهم بقوة سحرية غامضة حمت الأبرياء. وصل أزير إلى زنزانة إيلاريا، وبلمسة واحدة من يده الحكيمة تحول القفل الحديدي الضخم إلى رماد، معلنا بداية الثورة على حكم الطاغية. ساعد العجوز أزير الفتاة إيلاريا على النهوض من الأرض الباردة، محذرا إياها بضرورة التحرك سريعا قبل أن تستيقظ بقية حراس السجن. ركضت إيلاريا خلف أزير في ممرات السجن الملتوية، محاطتين بضباب غريب يحجب حركتهما عن أعين الجواسيس المنتشرين في القصر. وفي تلك الأثناء استيقظ السلطان زوران مرعوبا في مخدعه بعد أن اهتزت جدران قصره المحصن بقوة زلزال مفاجئ ضرب أركان المدينة. توقفت إيلاريا للحظات أمام زنزانة التاجر غيلان، ونظرت إليه بعينين خضراوين تحملان عتابا شديدا على خيانته لها وجشعه الذي دمر الجميع. توسل إليها التاجر غيلان باكيا وهو على ركبتيه، مرشدا إياها إلى ممر سري هرب منه الخدم قديما تكفيرا عن ذنبه وخوفا من الهلاك. دفعت إيلاريا مع العجوز أزير بلاطة حجرية مخفية في جدار السجن السفلي لينفتح أمامهما نفق مظلم يمتد مباشرة تحت أساسات القلعة. دخل قائد الحرس مسرعا إلى قاعة العرش ليعلن للسلطان زوران أن الفتاة والعجوز قد اختفيا من الزنزانة دون ترك أي أثر وراءهما. ساعت إيلاريا في النفق المظلم، وكان النور الزمردي الذي يشع من رأسها يضيء لهما الطريق وسط عتمة الأرض ورطوبة الجدران. خرج الاثنان أخيرا من النفق إلى الهواء الطلق ليقفا على حافة جرف صخري شاهق يطل على المملكة بأكملها وسط العاصفة الرعدية. نظرت إيلاريا إلى الأسفل لتشاهد آلاف العبيد والخدم والمظلومين يجتمعون بمشاعلهم في ساحة المدينة ناظرين نحو الجبل المضيء بنورها. رفعت إيلاريا يديها النحيلتين نحو السماء الصاخبة ليتجاوب النور الزمردي المشع من رأسها مع وميض البرق في مشهد مهيب. هتف آلاف العبيد والخدم في الساحة باسم عائلة إيلاريا بعد أن أدركوا أن علامة النجاة المذكورة في الأساطير القديمة قد ظهرت أخيراً. أطل السلطان زوران من نافذة قصره الضخمة ليمتلئ قلبه بالرعب لأول مرة وهو يرى ثورة المظلومين تحيط بأسوار قلعته الحصينة. التفت العجوز أزير نحو إيلاريا وقدم لها مفتاحا فضيا عتيقا قائلا: هذا هو مفتاح العدالة الذي أخفاه أجدادك لإغلاق سرداب الظلم إلى الأبد. أسرع جنود السلطان لتدعيم البوابات الخشبية الثقيلة محاولين يائسين صد طوفان الخدم والعبيد الذين كسروا حاجز الخوف. نزلت إيلاريا برفقة الحكيم أزير من قمة الجبل عبر ممر صخري سري متوجهة مباشرة إلى قلب الساحة لتقود جموع الثائرين. وفي أعماق السجن انفجرت مياه جوفية غامضة من شقوق الجدران لتغمر زنزانة التاجر غيلان الذي ظل يصرخ دون مجيب لعقابه العادل. وحين دخلت إيلاريا إلى الساحة انشق حشد العبيد والخدم صامتين مفسحين الطريق للفتاة التي ضحت بشعرها لتجلب لهم فجر الخلاص. ظهر السلطان زوران على شرفة القصر العالية شاهرا سيفه الذهبي في محاولة أخيرة لإرهاب الحشود، لكن صيحات الثوار غطت على صوته. تقدمت إيلاريا بثبات نحو بوابة القصر ورفعت المفتاح الفضي العتيق الذي بدأ يتفاعل مع قفل البوابة معلنا بدء الحساب الختامي لطغيان السلاطين. أدارت إيلاريا المفتاح الفضي العتيق في قفل البوابة الضخمة لتنطلق طاقة زمردية خارقة حطمت الأغلال والترابيس الحديدية في ثوان. انفتحت البوابات السلطانية على مصراعيها وتدفقت أمواج الخدم والعبيد إلى ساحة القصر الداخلية كطوفان جارف لا يمكن لأي قوة إيقافه. تخلت حاشية السلطان وحرسه عن أسلحتهم وفروا هاربين في الممرات المظلمة تاركين الطاغية يواجه مصيره وحده بعد أن خذلوه. تراجع السلطان زوران إلى الوراء مرتجفا وسقط سيفه الذهبي أرضا وهو يرى ظلال المظلومين تقترب من عرشه الحجري الذي ظنه دائما. دخلت إيلاريا قاعة العرش الكبرى يتقدمها الحكيم أزير وحولها جموع الشعب الذين جاءوا ليروا نهاية عهد العبودية وبداية عصر جديد.
وفي أسفل القصر كانت المياه الجوفية قد غمرت زنزانة التاجر غيلان بالكامل ليدفن جشعه وخيانته تحت عتمة السجن الملعون. رفع العجوز أزير يده نحو السلطان ونطق بحكم الكهف القديم: إن ملكا قيد بدماء العبيد لا بد أن ينتهي في مزبلة التاريخ. ومع آخر كلمة تحول السلطان زوران إلى تمثال حجري بارد ولا حياة فيه وهو فوق عرشه، ليكون عقابا مرئيا وعبرة لكل طاغية. وفي تلك اللحظة المباركة زالت اللعنة عن إيلاريا، وبدأ شعرها الطويل ينمو من جديد بأعجوبة ليعود أكثر جمالا وطولا كرمز للحرية. وهكذا باعت شعرها لتشتري خبزا، ففتحت بطهرها كنز العدالة المفقود، وأشرقت شمس الحرية على مملكة السلاطين والعبيد إلى الأبد. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.